Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bikamil syari'ati wa khalisid din wa halajid risalatihi bibahiril khariq wa ayyadahu bikumatil ashabil muhtadin akhassa ma sya'a min atba'i millatihi birruqi ila awjil ma'arrifi wal haqa'iq وأفاض عليهم من بحور مواهب الدنيا ذروف اللطائف وشوارق الرقائق فأصبحوا هداة الأمة وقادتها إلى عزيز العليم سالكين بعباد الله تعالى من سبل الإرشاد على الصراط المستقيم وآل الله عليهم وعليهم زاكي الصلوات والتسليم وفقنا للاهتداء بهداهم والاقتداء بآثارهم والاقتباس من مشكاة أنوارهم في حدث الجهل البهيم ما عطرت مناقبهم مع تنسى الأسماء الواعية وتليت آي فضائلهم فكانت إلى النهوض إلى الله داعية أما بعد فيقول المفتقر إلى فضل الكريم المنجي جعفر بن حسن بن عبد الكريم البرجندي هذه نبذة من أحوال القطب الرباني والغوث الصمداني سلطان الأولياء العارفين وإمام العلماء السالكين الناهلين من بحر الحقيقة والغارفين السيد الشريف والسند الخضريف الحسيب النسيب ذي المقام الأعلى والنادي الرحيب سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بلغ الله تعالى بنفسه القوي والحفي جنة القرب والأمان وعقد ندمته من فرائد عمله وقوله لتتشنف بدراره أسماع الحاضرين عند عمل مهمة وحوله تجبته من كلام بعد أرباب الطريقة ومن له في حضرة الشيء عقيدة محكمة ومحبة وثيقة كالشيخ عبد الوهاب شعرني الذي لاح له الفلاح والسراج الدمشقي صاحب كتاب نتاج الأرواح رغبة في نشر أحوال الكمال وبث مناقب الأخيار واستئذالا لصيب الرحمات والبركات الغزار إذ بذكرهم تفتح أبواب السماوات العلية وتنهل من حديرة القدس سحب الفيوضات الإلهية وفصلته بوسائط من لا للتراضي عنه وطلب الإمداد بأسراره فليجهر بذكره الحاضرون عند بلوغ القارئ إليها في أخباره وسميته باللجين الداني في ذكر نبتة من مناكب القطب الرباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
فأقول هو الشيخ الكامل والجهبذ الواصل ذو المقامات العالية الشريفة والأقدام الراسخة والتمكن التام والأحوال المنيفة والكمالات الشامخة القطب الرباني والنور الشاتع البرهاني والهيكل الصمداني والغيث النوراني وهو أبو محمد عبد القادر الجيلاني رضي الله عن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ابن أبي صالح موسى جانك دوست وكيل جانك دوست ابن عبد الله بن يحيى الزاهد بن محمد بن داود بن موسى بن عبد الله بن موسى الجن بن عبد الله محد ابن حسن المثنى بن حسن السبط بن علي بن أبي طالب وابن فاطمة الزهراء البتول بنت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الرسول نسبوا كأن عليه من شمس الضحى نورا ومن فلك الصباح العمودا نسب له في وجهه آدم لعمة منحت ملائكة السماء سجودا نسب كتاب الله أوفى حجة في مدحه من دا يروم جهودا. اللهم انصر نفحة الرضوان عليه وعمدنا بأسرار التي أودعتها لديه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولد رضي الله عنه بجيلان وهي بلاد متفرقات من وراء طبر سينان في سنة 71 و400 وكان في طفوليته يمتنع من الرضاعة في نهار رمضان عناية من الله تعالى به. ولما ترأى شعر إلى طلب العلوم وقصد كل مفضال عليم ومد يده إلى الفضائل فكان أسرع من خطب الظليم وتفقه به بعبد الوفاء علي بن عقيل وأبي خدب بالكودن وداني محفوظ بن أحمد جليل وأبي الحسين محمد بن قدي أبي يعلى وغيرهم ممن تنس لديه عرائس العلوم وتجلى. وقرع العذاب على أبي زكريا يحيى ابن علي تبديزي واقتبس منه أي اقتباس وأخذ علم الطريقة عن العارف الله بالله الشيخ أبي خير محمد بن مسلم التباس ولبس من يد القدي أبي سعيد مبارك حسرا الفلسفية وتأتى بعذابه الوكية ولم يزل ملحوظا بالعناية الربانية عارجا في معارج الكمالة بهمة العبية أحدى نفسه بجد مشرمرا عن سعيد الاجتهادين بدل مألوف الإسعاف والإسعاد حتى أناه مكاث 25 سنة شاعرا في الصحراء الإقراء وخرايته لا يعرف الناس ولا يعرفونه فيعدلونه عن أمري ويصرفونه وقصى في بديان أمره الأحتار فما ترك الهل إلا ركيبه وكفار منه كفار وكان لبسه جبة صفي وعلى رأسه خريقة يمشي حافيا في سك وعير لعدم وجدانه نعلا يمشي فيها ويعتمد ثمر الأشجار وكمام بقد التمر وورق حشيش من شائد النهر
ولا ينام غالبا ولا يشرب الماء وبكي مدة لم يأكل فيها طعاما فلكيا إنسان فأعطاه سرة دراهم إكراما فأخذ ببعدها خزميدا وخفيصا وجلس ليأكل عيدا برقعة مكتوب فيها إنما جليت الشهوات للضعفاء عبادي ليستعينوا بها على الطاعات وأما أقوياء فما لهم الشهوات فترك الأكل وأخذ المنديل وترك مكان فيه وتوجه في قبلتي وصلى ركعتين وانصرف وفهم أن محفوظ ومعتنى به وعرف اللهم انصر نفحة الرضوان عليه وأمتنا بالأسرار التي أودعتها لديه. ورافقه الخضر على نبينا وعليه أفضل الصلاة والسلام أول دخوله العراق ولم يكن الشيخ يعرفه وشرط عليه الخضر ألا يخالفه والمخالفة سبب الفراق فقال له الخضر اقعد هاهنا فقعد في المكان التي أشار بالقعود في 3 سنين يأتي في كل سنة مرة ويقول له لا تبرح عن مكانك حتى أتيك ونام مرة في إيوان كسرى من المدائن في ليلة باردة فاحتلم وذهب إلى الشت واغتسل ثم نام فاحتلم وذهب إلى الشت واغتسل ووقع له ذلك في تلك الليلة 40 مرة ثم صعد على جدار الإيوان خوفا من النوم محافظة على الطهارة وكان كلما أحدث تودع ثم صلى ركعتين ولا يجلس على حدث قط ولم يزل اجتهاد دابه حتى تركه من الله الحال وآن أوان الوصال وبدت له أنوار الجمال فخرج على وجهه الوجيه ليعي غير ما هو فيه ويتدهور بالتخارس والجنون حتى همل إلى المارستان مرات إلى أن اشتهر أمره وفاق أهل عصره علما وعملا وزهدا ومعرفة ورياسة وقبولا وطار صيته وسار ذكره مسير الشمس وحكي أنه اجتمع له 100 فقيه من علماء بغداد وجمع كل واحد منهم عدة مسائل وجاءوا إليه ليمتحنوه فلما استقر وترك الشيخ فدارت من صدوره بارقة من نور فمرت على صدور 100 فقيه فمهت ما في قلوبهم وبهتوا واضطربوا وصاحوا صيحة واحدة ومزقوا ثيابهم وكسفوا رؤوسهم ثم صعد الشيخ على الكرسي وأجاب عن جميع مسائلهم فاعترفوا بفضله وخضعوا له ذلك الوقت وكان رضي الله عنه يقرأ في 13 علما التفسير والحديث والخلاف والأصول والنحو والقراءة وغير ذلك وكان يفتي على مذهب الإمام الشافعي والإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنهما وكان علماء العراق يتعجبون من فتواه ويقولون سبحان من أعطاه ورفع إليه مرة سؤال عجز العلماء عن جوابه سورته رجل حلف الطلاق الثلاث أنه لا بد أن يعبد الله تعالى
عبادة ينفرد بها دون الخلائق أجمعين في ذلك الوقت فما خلاصه فقال رضي الله عنه على الفور خلاصه أن يأتي مكة المكرمة ويخلي المطوف له فيطوف أسبوعا واحدا وتنحل يمينه فلله نره رضي الله عنه اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان يلبس لباس العلماء ويتطيلس ويركب البغلة وترفع الغاشية وإذا تكلم جلس على كرسي عال وكان في كلامه سرعة وجهر وربما خطا في الهواء على رؤوس الأشهاد ثم يرجع إلى الكرسي وكان وقته كله معمورا بالطاعات. قال خادم الشيخ أبو عبد الله محمد بن عبد الفتاح الهواني خدمت الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مدة 40 سنة وكان يصلي الصبح بوضوء العشاء هذه المدة كلها وكان إذا أحدث جدد في وقته وضوءه وصلى ركعتين وكان إذا صلى العشاء دخل خلوته فلا يمكن أحد أن يدخلها معه ولا يفتحها ولا يخرج منها إلا عند طلوع الفجر. ولقد أتاه الخليفة مرارا بالليل يقصد الاجتماع به فلا يقدر على ذلك. وقال ابن أبي الفتح بت ليلة عنده فرأيته يصلي أول الليل يسيرا ثم يذكر الله تعالى إلى أن يمضي الثلث الأول من الليل ثم يقول المحيط الرب الشهيد الحسيب الفعال الخلاق الخالق البارئ المصور 9 ألفاظ ويرتفع في الهواء إلى أن يغيب عن بصري ثم يصلي قائما على قدميه يتلون القرآن إلى أن يذهب الثلث والثاني وكان يطيل سجوده جدا ثم يجلس متوجها مراقبا إلى طلوع الفجر ثم يأخذ في الابتهال والدعاء والتذل ويغشاه نور يكاد يخطف بالأبصار إلى أن يغيب فيه عن النظر. قال وكنت أسمع عنده سلام عليكم سلام عليكم وهو يرد السلام إلى أن يخرج لصلاة الفجر. وكان رضي الله عنه يقول لا ينبغي لفقير أن يتصدى ويتصدر لإشارة الناس إلى أن أعطاه الله علم العلماء وسياسة الملك وحكمة الحكماء. قال ورفع إليه مرة شخص ادعى أنه يرى الله تعالى بعيني رأسه فقال أحق ما يقولون عنك؟ قال نعم. قال فزجره وانتهر وعاد هذا وعلى ألا يعود إلى ذكر ذلك
ثم التفت الشيخ إلى الحاضرين السائلين له أمحق هذا أم مبطل؟ فقال هو محق في قوله ملتبس عليه، وذلك أنه شهد ببصيرته نور الجمال، ثم خرق من بصيرته منفذه فرأى بصره بصيرته ششعها متصل بنور شهوده، فظن أن بصره رأى ما شهدته بصيرته، وإنما رأى نور بصيرته فقط وهو لا يدري. فاضطرب العلماء والصوفية من سماع ذلك الكلام ودهشوا. قال وذكر أنه يرى له مرة من المرات نور عظيم أضاء به الأفق، وبدا له في ذلك النور سورة، فنادتني يا عبد القادر أنا ربك وقد أبحت لك المحرمات، فقلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اخسأ يا لعين. قال فإذا بذلك النور ظلام والصورة دخان، ثم صرخ يا عبد القادر نجوت مني بعلمك بحكم ربك وفقهها في الإحكام منازلها، ولقد أضللت بمثل هذه الواقعة 70 من أهل الطريق، فقلت لرب الفضل والمنة، فقيل للشيخ بما عرفت أنه شيطان؟ فقال من قوله أبحت لك المحرمات، فعلمت أن الله تعالى لا يأمر بالفحشاء. اللهم انشر نفحات الرضوان عليه، وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديك. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان رضي الله عنه لا يعظم الأغنياء ولا يقوم لأحد من الأمراء ولا أركان الدولة، وكان كثيرا يرى الخليفة قاصدا له وهو جالس فيدخل خلوة، ثم يخرج على الخليفة بعد وصوله عزازا لطريق الفقراء، ولئلا يكون للخليفة وما وقف بباب وزير ولا سلطان، ولا قبل هدية من الخليفة قط، حتى عتبه على عدم قبوله هدية. فقال له الشيخ أرسل ما بدا لك واحضر معه. وحضر خليفة عند الشيخ ومعه شيء من التفاح، وإذا كل تفاحة محشونة وقيحا، فقال للخليفة كيف تلومنا على عدم أهلنا من هذا وكله محشوم بدماء الناس؟ فاستغفر الخليفة وتاب على يديه، وكان يأتي فيقف بين الشيخ كأحد الناس وصحبه إلى أن مات. وكان رضي الله عنه مع جلالة قدره وبعد سنه وعلو ذكره يعظم الفقراء ويجالسهم ويفلي لهم ثيابهم، وكان يقول الفقير الصابر أفضل من الغني الشاكر، والفقير الشاكر أفضل منهما، والفقير الصابر الشاكر أفضل من الكل. وما أحب البلاء تأدد به إلا من عرف المبلي. وكان يقول اتبعوا ولا تبتدعوا، وأطيعوا ولا تمرقوا، واصبروا ولا تنزعوا، وانتظروا الفرج ولا تيأسوا، واجتمعوا على ذكر الله تعالى ولا تتفرقوا، وتطهروا بالتوبة عن الذنوب ولا ترتخوا،
وعن باب مولاكم لا تمرحوا وكان يقول لا تختر جلب النعماء ولا دفع البلوى فإن نعماء واصلة إليك بالقسمة استجلت بدها أملا والبلوى حلة بك إن كرهتها فسلم لله في الكل يفعل ما يشاء فإن جاءتك النعماء فاشتغل بالذكر والشكر وإن جاءتك البلوى فاشتغل بالصبر والموافقة وإن كنت على من ذلك فالرضا والتردد واعلموا أن البلية لم تأت المؤمن لتهلكه وإنما أتيه لتختبره وكان يقول لا يصلح لمجالسة الحق تعالى إلا المطهرون من رجز الزلة ولا يفتح إلا لمن خلا عن الدعاوي والهوسات ولما كان غالب على الناس عدم التطهر ابتلاهم الله تعالى بالأمراض كفارة وطهورا ليصلحوا لمجالسته وقربه شعروا بذلك أو لم يشعروا وكان يقول إياكم أن تحبوا أحدا أو تكرهوا إلا بعد عرض الأفعال على الكتاب والسنة كي لا تحبوه بالهوى وتبغضوها بالهوى اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه بسم الله الرحمن الرحيم وكان رضي الله عنه لا يجلس الذباب على ثيابه راسة له من جده صلى الله عليه وسلم فقيل له في ذلك فقال أي شيء يعمل الذباب عندي وليس عندي من دبس الدنيا وعسل الآخرة ومن كراماته أنه جلس مرة يتوضأ فقدر عليه عصفور فرأى رأسه فقر العصفور ميتا فغسل الثوب ثم تصدق به عن العصفور وقال إن كان علينا اسم فهو كفارته ومن كراماته أيضا أن امرأة أتت بولدها لتشوقه إلى صحبة الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه الفاتحة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وتسلكه فأمره بالمجاهدة وسلوك طريق السلف فرأته يوما نحيلا ورأته يأكل خبزا شعير ودخلت على الشيخ ووجدت بين يديه عظم دجاجة ملعوقة فسألته عن المعنى في ذلك فوضع الشيخ يده على العظام وقال لها قومي بإذن الله تعالى الذي يحيي العظام وهي رميم فقامت الدجاجة سوية وصاحت لا إله إلا الله محمد رسول الله الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الشيخ عبد القادر ولي الله رضي الله عنه فقال لها: إذا صابر ابنك هكذا فليأكل ما شاء. ومن كرامته أيضا أنه مر بمجلسه حداءة في يوم شديد الريح فشوشت بسيحها على الحاضرين فقال: يا ريح خذي رأسها، فوقعت لوقتها مقطوعة الرأس، فنزل عن الكرسي وأخذها في يده وأمر الأخرى عليها وقال: بسم الله الرحمن الرحيم، فحيت وطارت سوية بإذن الله تعالى والناس يشاهدون ذلك. ومن كرامته أن أبا عمر عثمان الصارف وأبا محمد عبد الحق الحريم رحمهما الله تعالى قال: كنا بين يدي الشيخ بمدرسته يوم الأحد 3 صفر سنة 55 و500، فتودع الشيخ على قبقابه وصلى ركعتين، فلما سلم صرخ صرحة عظيمة ورمى بفردة قبقابه في الهواء فغابت عن أبصارنا، ثم فعل ثانية كذلك بالأخرى، ثم جلس فلم يتجاسر أحد على سؤاله. ثم قدمت قافلة من بلاد العجم بعد 23 يوما فقالوا: إن معنا للشيخ نذرا فاستأذناه، فقال: خذاه منهم، فأعطونا شيئا من ذهب وثيابا من حرير وخر وألقى بعيني، فسألناهم عن المعنى في ذلك فقالوا: بينما نحن سائرون يوم الأحد 3 صفر إذ خرجت علينا عرب لهم مقدمنا فانتهبوا أموالنا ونزلنا على شفير الوادي، فقلنا: لو ذكرنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فنذرنا له شيئا من أموالنا سلمنا، فما هو إلا أن ذكرناه، وجعلنا له شيئا فسمعنا صرختين عظيمتين ملأت الوادي ورأيناهم مذعورين، فظننا أن قد جاءنهم مثلهم يأخذهم، فجاءنا بعضهم وقال: تعالوا إلينا وخذوا أموالكم وانظروا ما قددنا وما، فأتوا بنا إلى مقدميهم فوجدناهما ميتين وعند كل منهما فردة قبقب مبتلة بماء، فردوا علينا ما أخذوا وقالوا لنا إن لهذا الأمر نبأ عظيما. ومن كراماته أنه جاءه رجل من أصفهان له مولة تسرع وقد أعيت المعزمات، فقال الشيخ: هذا مارد من وادي سرند واسمه خانس، فإذا سرعت فقل في أذنها: يا خانس، عبد القادر المقيم ببغداد يقول لك لا تعد تهلك. فذهب الرجل وخاب 20 سنة ثم قدم وسئل وأخبر أنه فعل ما قال الشيخ رضي الله عنه ولم يعد الصرع إليها إلى الآن.
وقال بعض رؤساء التعزيم مكثت ببغداد 40 سنة في حياة الشيخ عبد القادر ولا في عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا يقع فيها صرع على أحد، فلما مات وقع الصرع. ومن كرامته أيضا أن 3 من أشياخ جيلان أتوا إلى زيارته قدس الله سره، فلما دخلوا عليه رأوا الإبرق موجها إلى غير جهة القبلة والخادم واقف بين يديه، فنظر بعضهم إلى بعض كالمنكرين عليه بسبب توجه الإبريق لغير جهة القبلة وقيام الخادم بين يديه. فوضع الشيخ كتابا من يده ونظر إليهم نظرة وإلى الخادم أخرى فوقع ميتا، ونظر إلى الإبريق نظرة أخرى فطال الإبريق وحده إلى القبلة. ومن كراماته أن أبا المظفر حسن بن تميم البغدادي التاجر جاء إلى الشيخ حماد بن مسلم بن دروة الدباس رحمه الله تعالى في سنة 21 و500 وقال له: يا سيدي، قد جهزت لي قافلة إلى الشام فيها بضاعة ب700 دينار. فقال: إذا سافرت في هذه السنة فقتلت وأخذ مالك، فخرج من عنده معموما. فوجد في الطريق الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وهو شاب يومئذ فحكى له ما قال له الشيخ حماد، فقال له: سافر تذهب سالما وترجع غانما والضمان علي في ذلك. فسافر إلى الشام وباع بضاعته ب1000 دينار، ودخل يوما إلى سقاية في حلب لقضاء حاجة الإنسان، ووضع 1000 دينار على رف من السقاية وخرج وتركها ناسيا، وأتى إلى منزلها فألقي عليه النعاس فنام، فرأى في منامه كأنه في قافلة قد خرجت عليها العرب وانتبهوها وقتلوا ما فيها، وأتاه أحدهم فضربه بحربة فقتله فانتبه وزعا، ووجد أثر الدم في عنقه وأحس بالألم، وذكر الألف وقام مسرعا إلى السقاية فوجدها في مكانها سالما ورجع إلى بغداد. فلما دخل قال في نفسه: إن بدأت بالشيخ حماد فهو الأنسان، والشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فهو الذي صح كلامه فلك يا شيخ عبد محمد في أثناء ترديد الخاطر سوق السلطان، فقال له: يا أبا المظفر ابدأ بعبد القادر فإنه محبوب.
ولقد سأل الله فيك 17 مرة حتى جعل ما قدر عليك من القتل يقضنه مناما ومن الفقر عيانا نسيانا. وجاء إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد أبا الغنائم الحسن رحمه الله تعالى دخل الرشيخ قدس الله سره فوجد إنسانا شابا ملقا على قفاه فقال للشيخ علي الهيتي رضي الله عنه: يا سيدي اشفع لي عند الشيخ. فلما ذكره له وهبه له بقوله: قد وهبته له، فخرج إلى الرجل الملقى وعرفه بذلك. فقام الرجل وخرج من قوة في الدهليز وطار في الهواء. فرجع إلى الشيخ رضي الله عنه وسأله عن حال الرجل فقال: إنه مر في الهواء وقال في نفسه: ما في بغداد رجل مثلي فسلمته حاله، ولولا الشيخ علي ما رددته له. ومن كرمته أيضا أن الشيخ أبا الحسن المعروف بابن الطنطنة البغدادي رحمه الله تعالى وقال يوم وفاة الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه: الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذلك ثم مسوى غير بعيد. فإذا نحن ببلدة لا أعرفها فدخل مكان كالرباط فإذا في 6 من الرجل قعود. فلما رأوا الشيخ عظموا بوارد بالسلام إليه واتجأت إلى السارق إلى سرية فسمعت أنينا من ذلك المكان. ثم بعد يسير سكن ذلك الأنين. ثم دخل رجل إلى تلك الجهة التي فيها الأنين فخرج يحمل رجلا من ذلك الجانب. ودخل شخص مكشوف الرأس طويل الشارب فوقع بين يدي الشيخ فأخذ عليه العهد بالشهادتين وقص رأسه وشربه وألبسه طاقية وسماه محمدا. وقال للستة: قد أمرت أن يكون هذا بدلا عن الميت. فقالوا: سمع وطاعة. ثم خرج وتركهم وخرجت معه ومشينا غير بعيد. وإذا نحن بباب بغداد فانفتح كأول مرة. ثم أتى باب المدرسة كذلك فدخل داره. ثم في القدس جلست بين يدي قرأت فمنعت الهيبة فقال: يا بني اقرأ ولا عليك. فأقسمت عليه أن يبين لي ما رأيت بالأمس. فقال: أما البلد فنهاون وأما 6 فهم الأبدال النجيا وأما صاحب الأنين فالسابع وكان مريضا. فلما حضرته الوفاة جئت أحضر وفاته. وأما الذي حمله على عاتفه فأبو عباس الخضر عليه السلام أخذه يتولى أمره. وأما الذي أخذت عليه العهد فنصرني من القسطنطينية أمرت أن يكون عوضا عن المتوفى وهو الآن منهم. قال أبو الحسن: وأخذ علي العهد ألا أحدث بذلك لأحد ما دام حيا. وقال: احذر من إفشاء السر في حياتي. وذكر الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وهما خير الأكياس وأحسنها وعسرهما فسالا داما. فقال الشيخ للخليفة: أما تستحيي من الله تعالى أن تأخذ دم الناس وتقابلني به؟ فغشي الخليفة في الحال، فقال الشيخ: وعزة المعبود لولا حرمة اتصالي برسول الله صلى الله عليه وسلم لتركت الدم يجري إلى منزله. قال عبد الله المذكور: وشهدت الخليفة عنده يوما فقال للشيخ: أريد شيئا من الكرامة ليطمئن قلبي. قال: ما تريد؟ قال: تفاحا من الغيب ولم يكن أوانه بالعراق. فمد الشيخ يده في الهواء فإذا هي تفاحتان فناوله إحداهما، وكسر الشيخ التي في يده فإذا هي بيضاء تفوح منها رائحة المسك، وكسر الخليفة الأخرى فإذا فيها دودة، فقال: ما هذه والتي بيدك كما ترى؟ أو قال: كما أرى. قال الشيخ: يا أبا المظفر، هذه لمستها يد الظالم فدودت كما ترى، وهذه لمستها يد الظالم فدودت كما ترى، وهذه لمستها يد الولاية فطابت. وقد تقدمت قصة التفاح الذي جاء بالخليفة للشيخ، فقربته أكثر من أن تحصى وأعظم من أن تستقضى. رضي الله عنه وعنا برضائه الرفيع، وأمدنا بمده الوسيع. اللهم انشر نفحات الرضوان عليه، وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه. وكان رضي الله عنه يقول، وهو من باب التحدث بالنعمة لقوله تعالى: وأما بنعمة ربك فحدث. ما مر مسلم على باب المدرسة إلا خفف الله عنه العذاب يوم القيامة. أخبر أن شخص يسيح في قبره فمضى إليه وقال: إن هذا زارني مرة ولا بد أن يرحم الله تعالى، فلم يسمع له. بعد ذلك صراخ وقال رضي الله عنه: عشر حسين الخلاج عشرة فلم يكن في زمانه من يأخذه بيده، ولو كنت في زمنه لأخذت بيده. وأنا لكل من عشر مركوبه من جميع أصحابي ومريدي ومحبي إلى يوم القيامة آخذ بيده كلما عشر حيا وميتا، فإن فرسي مسرج ورمحي منصوب وسيفي مشهور وقوسي موتور لحفظ مريدي وهو غافل. وقال رضي الله عنه: أنا نار الله الموقدة، أنا سلاب الأخوال، أنا بار ملاح ساخر، أنا المنفوذ، أنا الملحوظ، يا سوام يا قوام، يا أهل الجبال دكت جبالكم، يا أهل الصوام هدمت صوامعكم. أقبلوا إلى أمور الله يا رجال يا بطال يا طفال، هلموا إلي وخذوا عن البحر الذي لا ساخل له. يا عزيز أنت واخذ في السماء وأنا واخذ في الأرض، يقال بين الليل والنهار ل70 مرة وأنا اخترتك لنفسي، ويقال لي أيضا 70 مرة ولتصنع على عيني. وعزة ربي إن السعداء وأشقياء ويعرضون عليها ويوقفون لدي، وإن نور عيني في اللوح المحفوظ ومقيم.
أنا غائس في بار علم القديم أنا حجة الله عليكم يوم العرض أنا نائب رسول الله صلى الله عليه وسلم ووارثه يقول يا عبد القادر رضي الله عنه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تكلم يسمع بك قال الشيخ عبد القادر رضي الله عنه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولله ما شربت حتى كلني يا عبد القادر رضي الله عنه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وحكي عليك اشرب ما قتلت حتى كلالي بحكي عليك كل ومنتك من الردى تجيء السنة تسلم علي وتخبرني بما يجري فيها وكذا الشهر وكذا أسبوع وكذا اليوم ووالد المرة على الكرسي إذا سألتم الله تعالى فاسألوا به وكان رضي الله عنه أسمر لونه مكرون الحاجبين وعريض اللحية طويلها عريض الصدر نخيف البدن ربع القامة جوهري صوتي وبهي صوتي سريع الدمع سديد الخشية كثير الهيبة مجاب الدعوة كريم الأخلاق طيب الأعراك أبعد الناس عن الوفوش وأقربهم إلى الحق شديد البأس إذا انتهك محارم الله عز وجل لا يغضب لنفسه ولا ينصر لغير ربي ولا يرد سائلا ولا بالتوبة وكان التوفيق رائدة وتأييد معارضة والعلم معذبة والقرب المؤيدة والمحاضرة كنزة والمعرفة خرزة والخطاب مسيرة والعهد سفيرة والأنس نديمة والبدس نسيمة والصدق رايته والفضع بطاعته والعلم ضيعته والذكر سميرة والمكاشفة غذاء والمشاهدة شفاء وآدب السريعة ظاهرة وأوصاف الحقيقة سرائر قدم توفيد والموافقة مع تبرع من الحول والقوة وطريق تجريد التوحيد وتوحيد التفريد مع خضور في موقف عبودية بشر قائم في موقف العبدية لا بشيء ولا لشيء وكان عبودية مستمدة من محض الكمال الربوبية فهو عبد سماع مصاحبة التفريقة إلى مرافقة الجمع مع لزوم الأحكام الشريعة وفضائله رضي الله عنه كثير وأخواله أظهر من شمس الظهير وكان وفاته دامس علينا بركته في يوم 11 من شهر ربيع الثاني سنة 61 وعمره 91 سنة ودفن ببغداد وقبره ظاهر يزار ويقصد من السائر الأقطار رضي الله عنه ونفعنا به أجمعين اللهم آمين اللهم آمين اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وامتنا بأسرار التي أودعتها لديه وحيث دام أوردنا وتم ما اهتممنا به وقصدناه فلنرفع إلى الله تعالى بفريمتها ونتوسل به وبنتائجه
أرباب الأذواق الأحوال فنقول بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك بأنفاس هذا العارف الأكبر وسر الأظهار الوارث المحمدي صاحب الإدلال على المساد العندي وبالسالكين على منهاجه الأنوار والمغترفين من منهل معارف الأعداب الأزخر أن تمدنا بطيب أنفاسهم وتدني لنا من ثمار غراسهم يا أيتها الأرواح المقدسة يا ختم يا قدم يا إماما يا أوداد يا أبدا يا رقبا يا نجابا يا نقبا يا أهل الغيرة يا أهل الأخلاق يا أهل السلامة يا أهل العلم يا أهل البسط يا أهل الجنان والعطف يا أهل الضياء يا أهل الضيفان يا أيها الشخص الجامع يا أهل الأنفاس يا أهل الغيب منكم والشهادة يا أهل القوة والعزم يا أهل الهيبة والجلال يا أهل الفتح يا أهل المعارج العلا يا أهل النفس يا أهل الإمداد يا أهل صلصلة الحرث يا قطب القاهر يا قطب الرقائق يا قطب شقيت الرفرف بن ساقط العرش يا أهل الغنى بالله يا قطب الحشية يا أهل العين التحكيم والزوائد يا أهل الإبدال يا أهل الجهات الست يا ملامتية يا فقراء يا صوفية يا عباد يا زهاد يا رجال الماء يا أفراد يا أمنا يا قراء يا أحباب يا جلا يا محدثون يا سمراء يا ورثة الظالم لنفسه منكم والمقتصد والسابق بالخيرات أيها الأرواح الطاهرة من رجال الغيب والشهادة كونوا عونا لنا في نحاح الطلبات وتيسير المرادات وإنهاذ العزمات وتأمين الروعات وستر العورات وقضاء الديون وتحقيق الظنون وإزالة الحجب الغياهب وحسن الخواتم والعواقب وكشف الكروب وغفران الذنوب اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه